السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله نحاولوا نتعرفوا على كيفاش نجينيريو لي فيشي بوان جار. يعني لي فيشي بوان جار هما لي فيشي اكزيكوتابل في جافا، يعني بمعنى ان فيشي بوان جار هو الريزولتا اللي تقد تعطيها لواحد الكليون لا صوبتي لابليكاسيون ديالك قلت لك تعطيه ليكزيكوتابل تيكون عباره على فيشي بوان جار، ويقد يلعب دور واحد اخر، ويقد يلعب دور ديال البيبيوتيك. دونك نقد نقولوا اكزيكوتابل ولا بيبيوتيك. دوك حنا دابا غنحاولوا نصوبوا واحد الفونيتر وغنشوفوا شنو هي الطريقه باش نقدو هاد الفونيتر هادي تولي اكزيكوتابل. يعني هي تخرج لي بليكستونسيون بوان جار، مي غتخرج لنا بليكستونسيون بوان جار، مي راه كاين بزاف ديال لي زوتي اللي كيمكنوني انني نحول فيشي بوان جار لفيشي اكزي. ديجا فيشي بوان جار هو فيشي اكزيكوتابل، مي كاين دي زوتار خليوه لي نحولوه لي من ليكستونسيون بوان جار ليكستونسيون بوان اكزي الا كان عندي الغرض انني نشوف ليكستونسيون بوان اكزي. دونك غنحاولوا دابا في هذه المرحله نشوفوا كيفاش نقدو نجينيريو فيشي بوان جار. غنكرييو شي كلاس جديده، غنديروها فونيتر، ندير هنا المين وندير لها ابي نسميها ابي جار. غنمشي نكليك على فينيش. دونك هنا غنحاول انه نكريي الكونستركتور ديالنا، غنكرييو جوست فونيتر ولا الانتيريور ديال الفونيتر غنديرو بوطون، غنديرو جي فريم. بيان سور اي ابليكاسيون عندنا نقدروا نيكزيكوتيوها بهذه الطريقه، واخا تكون عندها ليزون مع بزاف ديال لي كلاس، راه نفس الطريقه اللي غنتبعو دابا. نيو جي فريم، يعني واخا نصوبو بروجي ديالنا جافا، هذه هي الطريقه باش نقدو نيكزيكوتيو. دونك هنا غنديرو تيتر د لا فونيتر ديالنا، ابخي غنديرو f.set size نعطيوها شي ديمونسيون 500. دونك هنا في التيتر غنكتب compétence center .ma باش تعرفوا لنا على السيت ديالنا. دونك هنايا غنديرو f.set visible true باش لا فونيتر تقد تكون فيزيبل. غنكريي جوست شي بوطون، غندير جي بوطون b égale new جي بوطون، نعطيه التيتر ديال البوطون باغ اكزومبل اجوتي ولا غنديرو get content pane récupérer البانو ديال لي اسوسي ديجا لا فونيتر ديالنا. دونك f.get content pane f.get content pane غنديرو بوين set layout، غنبدلو لها layout. البانو كونتينر ريكوبيريناه غنقولو له نيو فلاو layout باش ما يبقاش بوردر layout، سينو غيبان لي بوطون كبير. غنقول له نيو فلاو layout. دوك هنا غنقول له add f.add b، ونحاولوا نعيطوا لهذا الكونستركتور. غنديرو نيو كونترول في هكا، وغنديرو بهاد الطريقه هادي اكزيكيوت. دونك دابا هادي هي الفونيتر ديالنا. بيان سور يقد يكون حتى الا كان عندنا بروجي بعدا راه خصو يكون عندنا، غتكون عندنا مين وحده في البروجي، ما يكونوش عندنا بزاف. دونك المرحله الاولى هي غندير واحد الكليك هنا، غنكليكي. دابا حنا الهدف ديالنا نجينيريو الجار الفيشي جار. نتبعوا المراحل، كليك دغوات، نمشي ران از، نمشي لران كونفيغوراسيون. دونك هنا كنقول له البروجي. هنا قلنا له المين كلاس، يعني لا كلاس اللي غاي اكزيكوتي هي هادي. هانتوما swing composant الباكيج اي لا كلاس هي ابجار، لا كلاس هي ابجار. دونك غنحاولوا نشوفوا كيفاش نقدو نلونسي نكرييو هاد الجار ديالنا. دونك حددنا هاد الهدف من هاد البلاصه هادي.
هنا كتعزل البروجي اللي بغيتي تحديرو الجار ديالو، يعني كتمشي تسيليكسيوني البروجي اللي بغيتي هكا، كتسيليكسيوني البروجي اوكي. البروجي اللي حنا خدامين عليه هو سوين كومبوزون، ها هنا غنمشي لهنايا ونعزل شكون هو تيعطيني كيقترح ليا هنايا كاع لي كلاس اللي فيهم المين، بويسك هنايا هادو كاملين عندنا فيهم المين. دونك كتقول له انت في البروجي ديالك غيكون عندك بزاف ديال لي كلاس، مي بيان سور ما يكونش فيهم كاملين المين. دونك كتمشي تعزل شكون هي لا كلاس اللي فيها المين اللي باغيتها يديماغي ليكزيكسيون منها. دونك هادي، دونك حنا بغينا هادي، يعني في البروجي غتلقى عندك كلاس وحده اللي فيها المين، ما لقاش عندنا بروجي غيكون عندنا بزاف ديال لي كلاس، ولكن كلاس وحده اللي غتكون فيها المين. بيان سور واخا تكون عندك بزاف ديال لي كلاس فيها المين، غتشوف شكون هي لا كلاس اللي بغيتي اكزيكوتي. دونك انا نقول له هادي هي اللي بغيت نكزيكوتي ابجار، ها هي سميتها ابجار، ندير اوكي. دونك في هاد المرحله هادي غنديرو ران. دونك دابا عطاني لا فينيتر ديالي عادي اكزيكوتيها بطريقه عاديه. المرحله الثانيه هي نمشيو نكليكي كليك دروات ونمشي ندير اكسبورتي، هادي اكسبورتي. وهنا غنقول له غنلقى بزاف ديال لي زونغلي جينيرال انستال جافا، غنمشي لونغلي جافا وغنمشي رونابل جار فايل، هادي اكزيكوتابل، غنكليكي على نيكست. دونك هنا نعطيه السميه ديالو باغ اكزومبل بلاصه فين هنا هو حدد لي قال لي شنو باغي نلونسي، شنو باغي اكزيكوتي. بعدا نمشي لهنايا غنقول له باغي لونسي سوين كومبوزون ابجار. شنو هي الحاجه اللي بغيت نلونسي لها الجار ديالها؟ ها هي سوين كومبوزون ابجار. دونك قلنا له هادي. دونك انا باغي نكري فيشي جار لهاد ابجار من سوين كومبوزون. بيان سور الا كانت عند هذاك فيشي ابجار عنده ليزون مخدمين فيه دي كلاس واحد اخرين، راه يجينيري جار شامل لي كلاس كاملين، ماشي جوست هاد الفيشي اللي عزلنا حنايا. دونك اي كلاس اي بيبليوتيك كنخدموها حنا في المين ديالنا في لاكلاس ديالنا راه غيستعملها، حتى هي غتكون انكلو في الجار ديالك، سوا دي كلاس صوبتيهم ولا دي كلاس خاصين بلا بيبليوتيك جافا. دونك هنايا غنقول له اكسبورت ديستيناسيون، غنقول له ديستيناسيون حطو لنا في باغ اكزومبل في الدي، نقول له بالسميه ابجار هكا، نقول له حطو لنا بالسميه هكا ابجار. دونك اونغيستري، دونك حطيناه بهاد السميه ديالو في لابارتيسيون دي. نخلي هادي كوشي، ديما نخليها كوشي اكستراكت ريكوايرد لي انتو جار، يعني الا كان ديك لي بيبليوتيك اللي هو كيحتاج ديال جافا يكونوا انكلي في قلب الجار ديالنا باش يقدروا اكزيكوتا في اي ماشين. ماشي لابد الماشين يكون السيد مانستالي جافا، يعني اللي محتاجين في البيبليوتيك يكونوا انكلي. دونك هنا ندير فينيش، وهكا غيكون تكريا لنا الفيشي جار ديالنا. نكليكي على اوكي. هنا قلنا راه الفيشي تكريا، نمشيو نشوفو الفيشي ديالنا واش راه في لابارتيسيون دي، ها هو ابجار. دابا هنا السؤال ليكزيكسيون ديالو، المهم بيان سور يعني جافا ماشي ديال مايكروسوفت، داكشي علاش ليكزيكسيون ديالو يقد يعطيني هنا انها اكزيكوتا، نكليك عليها تيكزيكوتا، ونقد نكليك عليها ما تيكزيكوتاش مباشره. داكشي علاش كاينه خطوه ديال اننا نحولوا فيشي جار الاكزي ديك الساعه ديما نامبورت كيل ماشين غتكليكي غيتيكزيكوتا. دونك هذيك خاصيه كيما ديال الويندوز اللي دايرها، لانهم اوراكل شركه بوحدها ومايكروسوفت بوحدها، يعني ما كيحاولوش انهم يخليونا نخدموا بجافا بطريقه مرتاحه. مي الا عطانا حاله بحال يعني هنا يقد يكون يبان لي على انه اكزيكوتابل، يسوفي انني نكليكي عليه على حساب لي سيستم، نكليكي غيتلونسا مباشره ياك. الا بان لي ايكون بحال هكا صافو دير ان لا ماشين ما عرفتش الطريقه باش تفتحو، نقد نمشي نكزيكوتيه منين؟ من سي ام دي، من لي لين د كوموند نمشي نكزيكوتيه من سي ام دي. غنحاول نفتح سي ام دي لي ميس دوس، نحاول نفتح لي ميس دوس. دونك هنا غنمشي لا بارتيسيون دي، غنديرو دي دو بوين هكا، وغنديرو جافا غنديرو تيري جار، ونعطيه السميه ديال الفيشي اللي بغيت نيكزيكوتي اللي هو app jar بوان جار. دونك كتعطيه الفيشي اللي بغيتي تيكزيكوتي.
دونك قلنا له جافا، يعني لا عطاني، يعني لا ما عطانيش انني ممكن نكليكي عليه ونكزيكوتيه، نقد نكزيكوتيه بهاد الطريقه هادي. نمشي للسي ام دي ونكتب تيري جافا تيري جار، ونكتب موراها السميه ديال الفيشي جار اللي بغيت نكزيكوتي. كما شفتيو تيكزيكوتا بطريقه سهله. دونك هذه هي الطريقه، افضل طريقه، حيت ممكن نخدمو ممكن نخدمو نجينيريو جار بالاعتماد على لي فيشي باعتماد على لي ميس دوس، يعني لي لين دو كوموند، يعني نخدموه غير بلي لين دو كوموند باش نجينيريو جار بدون استعمال اكليبس. مي ما كنصحش بالطريقه، ديك الطريقه صالحه جوست الا كان عندك فيشي واحد. حتى الا كان عندك بزاف ديال لي فيشي باش تجيري لانديبوندونس ولا ديبوندونس ما بين هادوك، ما بين البروجي ديالك ولا بيبيوتيك ديال جافا، ولا زائد ما بين الفيشي ديالك. سوا كان عندك البروجي فيه بزاف ديال الفيشي ليي، هذيك لا ليزون ديال لانديبوندونس خاصك ديرها بيديك عن طريق الكونسول. ما كنصحش بهذيك الطريقه، بيسك اكليبس كيسهل لنا لا مان باش اننا نجينيريو الجار. دونك هذه هي الطريقه، افضل طريقه باش انكم تجينيريو الجار ديالكم. دونك ديما اكليبس اكسبورتي، تقول له رونابل جار. دونك هنايا جافا جار تجينيري ليك الجار ديالك، غيعطيه لك سو فورما اكزيكوتابل. عطيه لك سو فورما اكزيكوتابل تقد تمشي تكليكي عليه دو فوا هو اكزيكوتا. ما عطاهلكش، عندك لا كوموند تكتب جافا في لي ميس دوس جافا تيري جار وتعطيه السميه ديال لابليكاسيون، هو غاي اكزيكوتيها لك. وهكا تيكون كيلكو سوا البروجي، اي بروجي عندك تبع الطريقه هذه هو يخرج لك فيشي اللي كنقولوا جار راه فيشي اكزيكوتابل. نتمنى يكون الشرح ديال هاد لي فيشي جار كيفاش كنجينيريهم يكون واضح. بيان سور اللي عنده شي اسئله ولا عنده شي اقتراحات يقد يديرهم لنا في لي كومونتير. والسلام عليكم.